الحمد لله الذي لا يبلغ حمده الحامدون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. صدق الله العظيم. فقد قال الله تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الحق. صدق الله العظيم. إن الله لم يخلق هذا الإنسان لهوا وعبثا من دون هدف ومقصد، بل خلقه لغرض عظيم ومقصد كبير وهدف نبيل، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها السعادة الإكرام، إن الله قد خلق جميع الناس لعبادته وتسليم وحدانيته وخضوع لعظمته واتباع لأوامره وأحكامه، وبعث الأنبياء وأرسل الرسل وأنزل الكتب، ومن آمن بمقتضيات إيمانه فقد كمل مقصد حياته وفاز وأفلح. وبالعكس من ذلك، ومن لم يعمل بأحكام الشريعة واتبع هواه ولما يحقق غاية وجوده وخاب وخسر. قال الله عز وجل: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أيها الإخوان، تفكروا أن جميع ما في الكون مشغول بحمد الله تعالى وثنائه وتسبيحه وتقديسه، كما قال الله عز وجل: يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده إنه كان حليما غفورا. يا للعجب، إن الإنسان مجز بميزة العقل من الله عز وجل، وأعطي ما أعطي من النعم الوافرة والآلاء المتواترة. يقول القرآن الكريم تنبيها لهذه الإنسان: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم أيها الأحباب، إنكم سترجعون إلى الله وتحاسبون على أعمالكم، فيجزى محسنكم جزاء حسنا ويعاقبكم مسيئكم عقابا شديدا، كما قال الله تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.